كان أن بدد المتيه وقام وطوى الشك دونه والظلام وتحدى هواجسا تقتل الفكرة لتبقى في غيها إيهاما ومضى يسأل الوجود وما زال يروي في دربه استفهاما هل ترى تمت الرسالة بالوحي وأرست في آيه الإسلام أم ترى ظلمة العقول ستبقى باحتياج إلى الضياء تماما وترى نهجه يضل بلا رشد إذا لم يصد عنه السهام ويعد الحجى إليه رشادا ويفك القيود والأوهام ويرى النور آخذا بيديه لطريق لا يقبل استسلاما إنه القلب لم يزل مستضيئا بهداه ولم يزل مستهاما سكنته فجائع من دموع وبه الحزن قد غفى وأقاما غير أن الأوجاع مهما تراءت وقسى صوت حكمها وتعامى سوف تسمو بحزنها وتغني وتنير التاريخ عاما فعاما أنت يا قلب لم تجد غير قلب كان حصنا على المدى وحساما قارئا في كتابه كل آن جعل الله للأنام إماما فإذا طرت في فضاه ستنجو وإذا صنت عزمه لن تضام فإذا طرت في فضاه ستنجو وإذا صنت عزمه لن تضام مذهب الحق والإمامة نهج مذهب الحق والإمامة نهج رسمته حرية تتنامى لن يبالي إذا ترنح قوم عن هداه ولن يعيش انهزاما لن يبالي إذا ترنح قوم عن هداه ولن يعيش انهزاما من علي توهجت لغة الإيمان حتى توزعت أفهاما من علي توهجت لغة الإيمان حتى توزعت أفهاما ومن المجتبى تضاعف حلم وهو يختار حكمة وسلاما والحسين الشهيد أضحى شعارا زارعا في طريقه الإقدام وعلى نابض الزمان بنوه جنة تزدهي وفيض خزاما أيها العاشقون أيها العاشقون في كل أرض والموالون في المدى أعواما قد بهرتم روح الوفاء وكنتم صفوة الناس إذ حييتم كراما وحفظتم أركان دين قويم وحميتم عقيدة ونظاما وصبرتم على الأذى يوم راحت أزمات تسوقكم إرغاما ونهضتم والكون يصغي إليكم وسنى غير هديكم ما راما وحدتكم مودة الآل عمرا فحذاري بأن تعيش انقساما نحن أدرى صفوفكم سامها الحقد زمانا ومزقت أجساما فتعالوا إلى ربيع قلوب كنتم الخير فوقه والغمامة فتعالوا إلى ربيع قلوب كنتم الخير فوقه والغمامة فهنا قبلة الحنان فهنا قبلة الحنان
وفيها نحفظ العهد والمنى والغرامة، فهنا قبلة الحنان وفيها نحفظ العهد والمنى والغرامة، مسجد من وداعة حضن الصبر وفيه الولاء صلى وصام، مسجد من وداعة حضن الصبر وفيه الولاء صلى وصام، وهنا روضة الإخاء وندري قسما عندها الجمال مقاما، وهنا روضة الإخاء وندري قسما عندها الجمال مقاما، وهنا ملتقى المودة والعشق، وهنا ملتقى المودة والعشق، ومرحى بالعاشقين القدامى، حلل الله عشقنا وهو أسمى وسوى عشقنا يظل حراما. يا أبا الفضل، يا أبا الفضل والفضائل، عذرا إن غدونا على هواك ندام، يا أبا الفضل والفضائل عفوا إن غدونا على هواك نداما، فلنا في انتشائنا منك سحر كان في صفقة الكؤوس مداما، وحديث عن البطولة يسمو حول معناك يستفز الأنام، عشت فوق الحياة، عشت فوق الحياة جيلا فجيلا، وبك البأس لم يذوق الحمام، عشت فوق الحياة جيلا فجيلا، وبك البأس لم يذوق الحمام، كان أن أخرس المواهب حتى قد تهاوت ولم تجيد الكلام، والفرات الذي سقاك دموعا قد جرى فيك أنهرا تترام، والفرات الذي سقاك دموعا قد جرى فيك أنهرا تتراما، وانطفاء العيون كان انطفاء أم خلودا يفجر الإلهام، وانطفاء العيون كان انطفاء أم خلودا يفجر الإلهام، حملت جثة الرمال كفوف شامخات بجرحها تتسامى، حملت جثة الرمال كفوف شامخات بجرحها تتسامى. يا أبا الفضل، والإمامة سر لاح من قبة الوفاء وسامى، يا أبا الفضل والإمامة سر لاح من قبة الوفاء وسامى، قد رعى تاجه البهي أمين إذ دعاه يوم الغدير فقام، عزمه عزمه أوقف المحال وأضحى دونه السير يتعب الأقدام، ليس يفنى من كان صدرا كبيرا وبه القلب ساهر لن ينام، وبه القلب ساهر لن ينام. مع الاعتذار، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.